حبيت نشارك معاكم كيفاش احتفلت بالناير مع عائلتي. احنا هنا في تلمسان عندنا عادات نديروهم في الناير. حضرت هذه الطاولة، راح نحط لكم كيفية تحضيرها في الأيام القادمة. نتمنى تعجبكم وتجربوهم. درت كيكة كيندر حجم عائلي فيها كريمة من الداخل بنينة بزاف. درت قريوش مورق هايل. حضرت تورتة باردة ببسكوي وكريمة. خبيزات مصنوعين بالحليب. الوصفة تلقاوها في آخر الفيديو في الرابط لتحت في صندوق الوصف. وزدت حطيت المكسرات، القرقاع، الشوكولا. حنا هنا هكا نديرو في الناير، نشريو المكسرات، الحلويات، اللتشين، التمر، كل وحده واش تحب تبغي. ودرت الخبز اللي يجي فارغ من الداخل المنفوخ. راح نقص لكم الكيكه والخبز باش تشوفوه من الداخل. وإلا عجبوكم ما عليكم إلا بالاشتراك باش يوصلوكم الوصفات وتدعموني بجام وتعاليق، ونحبكم بزاف.